Salam alaikum, غنكملوا الفيديو ديال التريتمون ديال la réclamation. D'abord, comment répondre à une réclamation, ديال la partie importante. اشنو هما les critères fondamentaux. الكليان ديالك vous évalue d'après، يعني بالدارجه الكليان كيعبرك à travers l'intérêt اللي كيشوف فيك فيها، يعني l'intérêt qu'il porte à vous. كيفاش كيشوفك؟ ثاني حاجه la façon de s'exprimer، راه غير لو فوكابولير اللي كتستعمل، الى داك لو ستيل بيان سوانيي، الفوكابولير اللي كتهضر معاه به ما كتقاطعوش ملي كيدوي، هنا راه القيمه ديالك كتطلع عنده. يعني توجور خصك تكون ستيل بيان سوانيي، فوكابولير اللي هو بولي محترم، وما تقاطعوش ملي يكون كيدوي. ثاني حاجه لا كاليتي دي انفورماسيون، توجور ما تعطيش دي لوسون، ما تعطيش دروس. نيسايي جامي دو دوني دو لوسون. مثلا الا كان الريكلاماسيون واحد المشكل اللي هو غير تقني، غير هو ما عرفش يخدم داك لو برودوي، ما تقولش لي راه انت اللي مكلخ ما عرفتيش تخدمه، لا ما تعطيش درس، غير عطيه دي زانفورماسيون اسيدي. راه واقيلا غير كاين واحد المشكل او نيفو ديال الفونكسيونمون ديالو كذا كذا، يعني ديما هضر بطريقه مزيانه. ثاني حاجه l'image que vous portez, l'image que vous voulez véhiculer, toujours véhiculer la meilleure image possible de l'entreprise. Il est le مشكل منا عطلنا الليفريزون ولا المشكل لو برودوي اي ديفيكتوي، حاول ديما تفيكولي الميور ايماج على l'entreprise ديالك. ديما قول لي راك انت بين عينينا وكذا، راه كنديروا الميور ديالنا باش نساتيسفيو الكليان ديالنا اكسيتيرا. ثاني حاجه faites preuve de courtoisie et de respect، يعني توجور تحلى بالاحترام، وديما يكون وجهك بشوش، يعني ماشي هو كما قلنا غير ما عرفش يخدم برودوي وتعلي في وجهه. ديما كون لو ريسبي، يعني هكا باش كييفاليوك الكليان ديالك. لكن غندوزو لا بارتي امبورطونت هي كومون ريبوندر ا اون ريكلاماسيون. ها هي ملي كنبغيو نريبوندر باغ ايكري، حيتاش كاينه ريبوندر باغ ايكري، كتجاوبو باغ كوريي باغ اكزومبل باغ ايميل، ولا كتجاوبو باغ تليفون. هذه هي المهمه. ملي كتبغي تجاوبو باغ ايكري باردون، répondre plus vite، جاوبوه في اقرب وقت، dans moins d'une semaine. si c'est grave téléphone، جاوبوه في اقل من سيمانه. الا كان المشكل شويه غراف من الاحسن عيط عليه. personnaliser la réponse، ملي كنقول personnaliser la réponse يعني غتمشي لا ريكلاماسيون ديالو، يعني faire référence à sa réclamation، سير لا ريكلاماسيون ديالو وقرا مزيان لو بروبليم اللي كيتشكى منه، اناليزيه هي اللي جاوبو، حيتاش ما يمكنش يصيفط لك ريكلاماسيون جاوبو سمح لينا كذا كذا على المشكل. خصك تقرا المشكل اشنا هو بعدا. ثاني حاجه بريزونتي دي زيكسكوز، باش تهبط من المشكل وتنقص من الدوغري ديال داك لا غرافيتي ديال البروبليم ما يكبرش، على الاقل بريزونتي دي زيكسكوز. تقول لي مثلا نوفو بريون، نترجاك داكسبتي نو زيكسكوز كونسيرنون هاد لو بروبليم اللي ريست تو تافي اكسبسيونيل، اللي كيبقى استثنائي. ديما بريزونتي دي زيكسكوز. رابع حاجه ريبوندر سور لو فون. ملي كنقولوا ريبوندر سور لو فون يعني يجاوبوا على داكشي اللي كيتسنى منك لو كونسوماتور. راه مادام صيفط لك ريكلاماسيون الا هو كيتسنى منك واحد المكافاه. الا البرودوي راه ديفيكتيو راه كيتسنى منك انك تبدل ليه لو برودوي. الا تعطل ليه ليفريزون راه كيتسنى منك تنقص ليه الثمن اللي اتفقتي معاه في الاول. يعني توجور لو كونسوماتور كيقلب على شي حاجه من مورا ديك ريكلاماسيون. répondre sur le fond، يعني انت كشركه خصك تحدد لا ديمارش كو فوز الي انتربروندر. قول لي شنو هي لا ديمارش اللي غادي دير. انونسي لي ميزور كوريكتيف، قول لي اعلن لي على دوك الاجراءات التصحيحيه اللي غتاخذ. وانتيغري ايفونتويلمون مثلا واحد الريدكسيون، تقول لي صافي راه بسبب هاد الريكلاماسيون هاد البروبليم اللي لقيتي غادي نقصوا لك من الثمن اللي غتعطينا، سو مثلا غنعطيوك واحد فابور انيتي سوبليمونتير. يعني هاد ريبوندر سور لو فون يعني جاوبوا على داكشي اللي كيتسنى منك الكونسوماتور. كونكلوي، ملي كنقولوا كونكلوي ملي كتبغي تختم الريكلاماسيون توجور فكروا قول لي بان راه لونتربريز porte l'intérêt, كتشكرك على l'intérêt que vous portez à l'entreprise, etc. Rappelez l'importance que l'entreprise attribue aux clients. Soignez et écrivez votre nom. Proposez de rappeler de quelques jours en cas de litige. وغتقول لي مثلا باش نخليوك معنا en contact، مثلا comment dire، بلا ما تردد انك تصيفط لنا مثلا واحد الميساج جديد على واش باقي المشكل ولا تحل ولا اكسيتيرا. يعني توجور غير باش تبين لي بان راه الشركه فريمون مهتمه بالكليان ديالها.
الا بت مثلا لا بينا ناخذ واحد ليكزامبل ديال الريبونس باغ اكريت. توجور هنايا كيكون نون برينون مثلا الايميل تليفون، هادو لي كوردوني ديال الشركه. هنا كنديرو الديستيناتير، يعني داك الكليان ديالك اللي صيفط لك بيان سور لاكلاماسيون، لادريس ديالو، دات، lieu، objet مثلا excuse. مثلا كتقولي مثلا mesdames et messieurs، انا غنقرا عليكم واحد type de réclamation. Nous avons bien reçu votre plainte concernant كذا concernant مثلا le problème اللي لقيتي، retard de livraison, mauvaise qualité des produits. Afin de vous satisfaire au mieux, nous avons pris le temps de l'examiner avec toute attention qu'elle mérite. يعني راه خدنا الوقت اننا نexaminer مزيان المشكل اللي تعرضتي ليه. Nous ne pouvons que reconnaître notre erreur، ما علينا الا نعترفوا بالإيغور اللي ارتكبنا والمسؤوليه ديالنا de ce regrettable incident. Dans ce contexte, nous vous adressons au nom de notre entreprise nos excuses les plus sincères. وبهذا الصدد باسم الشركه ديالنا كنقدموا لك الاعذار ديالنا. توجور قلت لكم il faut toujours présenter des excuses. Présenter des excuses. Répondre au plus vite, maximum une semaine، قل من semaine. Personnaliser la réponse. اشنا هو المشكل اللي كيعاني منه باش reformuler مزيان. هاد غوفورمولي اشنو هي غوفورمولي؟ يعني توجور ملي تبغي تجاوبو في لا ريكلاماسيون عاود قول ليه المشكل اللي لقى باش تبين ليه بان راك فريمون فهمتي المشكل اللي طاح فيه. الا قال لك مثلا انا راني تعرضت مشكل ديال غوتار دو ليفريزون، تقول ليه nous avons bien reçu votre réclamation qui concerne ou la concernant le retard de livraison. يعني بين ليه بان راك فريمون فهمتي المشكل اللي كيعاني منه. présenter des excuses، هما présenter des excuses. من بعد répondre sur le fond، قول لي اشنو غدير. يعني peut-être مثلا لك البرودوي ديفيكتوي غتقول لي nous vous proposons de remplacer ces produits défectueux، كنقترحوا عليك اننا نبدلوا لك هاد لي برودوي ديفيكتوي. هنا راك ريبونديتي على لو فون. خامس حاجه غتقول ليه مثلا راه n'oubliez pas que notre entreprise مثلا fait مثلا notre entreprise son objectif c'est de vous garder parmi ses clients، انها تحافظ عليك من بين الكليان ديالها. Par exemple, la réclamation maintenant régulier. Soyez assurés que nous sommes réellement désolés de la gêne occasionnée et que nous espérons pouvoir continuer à vous compter parmi nos fidèles clients. يعني كتقول ليه راه n'oubliez pas que راه انت من بين الناس اللي كنتمناو تبقى معنا من بين الكليان فيديل ديالنا. هذه هاد concluer toujours rappeler l'importance que le client attribue au client. Voilà. وخامس حاجه غتقول لي مثلا mes salutations les distinguer ou l'expression de nos salutations les plus sincères. صافي كدير سيناتور وانت جاوبتي على الريكلاماسيون par écrit. دابا غندوزو ريبوندر اوغالمون à une réclamation. parfois ما كتجاوبش par écrit وانما كتجاوب غير par téléphone. مثلا كينوض سيدي الكونسوماتور كيعيط عليك في التليفون الو راه وقع لي هذا المشكل فلاني. كيفاش غتجاوب هذا لو كونسوماتور؟ اول حاجه ليسي لو كونسوماتور ولا لو كليون اكسبريم سا ريكلاماسيون، خليه يعبر خليه يدوي. ايكوتي غير تصنت سون انتررومبر ما تقاطعوش. مونطري بان سا ريكلاماسيون الا بيونفوني، يعني راه الريكلاماسيون ديالو مرحبا بها في اي وقت، ولكن او ميم طون بروني دي نوت. ملي يكون هو كيدوي ليسي لو بارلي، خليه يدوي خليه يشكي عليك، انت غير بروندر دي نوت، كتب لي نوت لاش مناش كيشكي. ثاني حاجه ملي يكمل غوفورمولي دو مانيير نوتر. ملي كنقولوا غوفورمولي يعني عاود دير تشكيل الجمله اللي قال لك، يعني غتقول ليه اكزاكتومون d'après ce que vous avez dit، من بعد حسب ما داكشي اللي سمعت منك ولا حسب من داكشي اللي قلتي لو بروبليم كو فوز افي رونكونطري هو البروبليم فلان. جاوبوا د مانيير نوتر، ما تقولش ليه لا كذا من الدقه الاولى لا راه انت اللي عندك فيك لا فوت راه ما كاينش المشكل. لا، جاوبوا د فاسون نوتر باش تيفيتي لو ديزاكور، عدم التوافق بينك وبينه، وسولا مونطر بان راك فهمتيه. ثالث حاجه كاليفي. ملي كنقول كاليفي يعني ديفينير لا ناتور اي لامبورطونس دو لا ريكلاماسيون. واش هاد ريكلاماسيون فوندي واش سانسير؟ واشنو كنقصد بفوندي يعني واش عندها واحد لا باز، يعني ديك لا ريكلاماسيون راها فريمون
كتستاهل انك داك المشكل اللي وقع يستاهل دير عليه ريكلاماسيون. بارفور ما كت او لا سانسير. ملي كنقول سانسير يعني راه داكشي اللي كيقول داك لو كونسوماتور راه صحيح فعلا. ديك لا ريكلاماسيون داكشي اللي لقى كون بروبليم راه كاين، ولكن غير هو راه نو نيسيسيت با اون ريكلاماسيون. بحال مثلا البرودوي غير ما عرفش كيفاش يخدمو، هادي ريكلاماسيون راها ني با فوندي، لان راه ما كاينش واحد لو بروبليم اللي كيحتاج دير عليه ريكلاماسيون، ولكن سانسير غير حيتاش باغ انيغونس هو ما عرفش كيفاش يخدمو. est-il justifié ou non؟ يعني واش ديك لا ريكلاماسيون جوستيفي ولا لا. دوموندي دي بريسيزيون. الا بانت لك مثلا فاش كتكاليفي واش هاد لا ناتور هاد لامبورطونس ديال لا ريكلاماسيون واش فوندي واش سانسير واش جوستيفي، خصك دوموندي دي بريسيزيون باش تعرف باش تزيد تكاليفي واش هاد لا ريكلاماسيون شي حاجه اللي هي غراف. رابع حاجه il faut répondre tout de suite c'est le mieux. الا ما عندكش لا ريبونس تقدر تقول لي نجاوبك من بعد، ولكن توجور il faut présenter les excuses. قلنا قبيله présenter des excuses باش تبين ليه بان راه الشركه ديالك راها كتعطي واحد الاهميه للكليان ديالها. Si la réclamation n'est pas fondée, expliquez, sinon cherchez des solutions. إلا كانت la réclamation n'est pas fondée يعني ما مبازيش على واحد الاساس اللي فريمون كيستحق واحد الريكلاماسيون، لان بارفو مشكل كيكون غير ما عرفش يشعل واحد البوطون ولا اكسيتيرا، غادي تاكسبليكي لي تقول لي راه المشكله فين كاين هنا وهنا وهنا وهنا. سينون الا ما كانش الا كان ماشي فوندي بيان سور، الا كان فوندي هنا خصك تعطيه مثلا دق صحيح، غتعطيه مثلا لي لا ديمارش اللي غتبع باش تساتيسفي وباش تكافئو، لان توجور مادام كندير ريكلاماسيون الا واش كنتسنى واحد المقابل، سواء تبدلوا لي البرودوي سواء تصيفط لي شي تكنيسيان يقاد لي البرودوي اكسيتيرا. خامس حاجه هو كونكلوي. توجور كونكلوي. ملي كنقول كونكلوي هي توجور رابلي لامبورطونس كو لونتربريز اللي كتعطي لهاد الكليان ديالو شرحو انا يا ربي غوميرسي يعني شكرو، ومن بعد قول ليه شكرا حيتاش كونتاكتينا من بعد ما لقيتي هذا المشكل، و سوي اسوري كو سو بروبليم راه نو سو ريبرودويز بلو، ما غيبقاش يتعاود هذا المشكل غير باش نساتيسفيو لي زاتونت ديالك. ولا عندك شي مشكل نوبلي با ولا لا تتردد نيزيتي با دو نو كونتاكتي سي فوز افي دوطخ مثلا كيستيون على البرودوي اكسيتيرا. يعني كما كتشوفوا راه هاد لا ريكلاماسيون راه شي حاجه اللي هي لوجيك، غير الواحد يخدم واحد شويه ديال المنطق ويحط راسو في بلاصه الشركه قبل ما نجاوب واحد السيد. هاي لا ديمارش اللي نتصنت ليه نخليه يدوي، نعاود نقول ليه داكشي اللي كيتشكى منه، نكاليفي واش ريكلاماسيون صحيحه ولا ما صحيحه، جوستيفي ولا لا، نجاوب ونبريزونتي دي زيكسكوز، من بعد نعطيه لي سوليوشن بوسيبل اللي غنقترحوا عليه على حساب الريكلاماسيون ديالو البروبليم اللي يواجه. خامس حاجه il faut conclure toujours قلنا il faut véhiculer meilleure image sur votre entreprise. قول لي بان الشركه ديالنا راه كدير ما في جهدها باش انها تساتيسفي لي كليان ديالها، وكنعتذروا على هذا البروبليم اللي لقيت. دونك هذه هي لا ريبونس اورال ديال واحد الريكلاماسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد البارتي هذه، وما تنساوش تابوناو في لاشين. شكرا.